Good morning, ladies and gentlemen. Welcome back again. Greetings and hello. اليوم راح نتحدث عن أزمة الكتابة في اللغة الإنجليزية، خاصة بالنسبة للناس اللي يشتغل في مصارف وفي مؤسسات حكومية ودا يعاني دائما من كتابة الإيميلات، خاصة إذا دا يكتب إيميل لجهة رسمية، ولنفترض أن هذا الشخص اللي دا يرسل الإيميل عنده إشكال في فهم الكتابة اللي محولة من العربي للإنجليزي، خاصة مع وجود ما شاء الله اللي احنا نسميها الترانسليشن من العربي للإنجليزي اللي هي automatic translation اللي جوجل دا يسوي بها كوارث. فالنقطة الأساسية أنه إذا الشخص ما يعرف يفرق ودا يشتغل فرق بين deposit and withdraw. ممكن شخص إذا عنده فد $1000 بالمصرف وبدل ما يقول له I want to deposit another $1,000 in your account I want to withdraw، لأنه صار عنده إشكال بين الفرق بين withdraw اللي معناها يسحب deposit اللي معناها يدخل الأكاونت، يدخل الأماونت على هذا الأكاونت. فالنقطة الأساسية دائما تجي إشكالية على الكتابة في هذا الجانب تحديدا. كيف نعالجها؟ حقيقة موضوع الكتابة هي مهارة إنتاجية. الكتابة تختلف تماما عن مهارة المحادثة. إذا أنت جيد في المحادثة فالمحادثة تختلف تماما عن الكتابة من ناحية اختيار المفردات، قصر المفردات، رسمية المفردات، تنوع المفردات والترابط اللي موجود في الكتابة. عادة إحنا بالكتابة ما نشوف الشخص اللي دا نوجه له الخطاب، فبالتالي بالمحصلة النهائية هذا الشخص لازم يكون عنده كمية بيانات كافية من خلال النص المكتوب حتى يفهم الطرف المقابل ايش دا يقول. لا وجهي موجود ولا صوتي موجود، فقط رموز كتابية موجودة على النص سواء في الإيميل أو في المكان اللي تم الإرسال لنا عن طريق رسالة أو شيء من هذا القبيل. فالنقطة الجوهرية اللي أريد أذكر الناس بها أنه الكتابة لا تتصورها مثل المحادثة. الكتابة مهارة مختلفة تماما، وحتى أكو بعض البحوث يقولون أنه عملية إنتاج الكتابة هي مو نفسها عملية إنتاج الكلام، وتتصير في أماكن مختلفة في الدماغ حتى تنتج النص اللي بيه الفكرة اللي توصل إلى الطرف المقابل. أغلبية الحضارات اللي موجودة قبلنا لآلاف السنين وصلتنا نتاجاتهم عن طريق الكتابة وليس المحادثة. الكتابة مهمة جدا، تأثيرها أقوى، مو مثل المحادثة بمجرد أنه أنت تتحدث الشيء يختفي. وجود الحركات الجسدية إلها دور، وجود الألوان إلها دور. طبعا الألوان هنا أنا أقصد بها بعض الصفات المستخدمة في الحديث، مثلا you are dressing beautifully. هنا dressing beautifully adverb ظرف دا يوصف dressing. he is a kind person، هو شخص لطيف. فهنا kind صفة بها لونية، يعني تنطي انطباع للشخص. فإحنا من نتحدث هاي النقطة الأساسية اللي أريد أركز عليها، أنه دائما حاول تضيف صفات وصفية، دائما تضيف description، ركز على details. فهذه الصفات الوصفية دائما إلها تأثير كبير على انطباع الشخص وفكرة الشخص ورد الشخص على هذا الإيميل. الحديث هو سردي، لكن اتخيل أنت داخل في مطعم وأكو نفس قائمة الطعام أمامك، قائمة للطعام على شكل فقرة كتابية paragraph مثل هذه اللي دا تشوفها قدامك، وقائمة على شكل bullet points يعني نقاط واحدة بعد الأخرى. يا اللي راح تركز عليها أكثر. طبعا إذا أنت مثل حالتي فأني راح أركز على البولت بوينتس. ليش؟ لأنه واضحات وقصيرات ويحمل إن كل واحدة منهم فكرة معينة على فد ريسيبي أو فد فود معين. نفس الفكرة بالنسبة للكتابة. الكتابة إذا تكون سردية ومسهبة ما راح الشخص يفهم اللي أنت تريده تحديدا، لكن إذا تحدد النقاط الأساسية اللي أنت تريد تركز عليها راح تساعدك كثير. بالتركيز على النقاط أكو نقطتين أساسيات. أولا التركيز على التفاصيل أثناء كتابتك، focus on details. دائما يكون description مالتك عالي في ناحية الوصف. مثلا أنا أقول I saw a car، أنا ما أعرف شنو السيارة اللي أنت شفتها، بس إذا أقول I saw a very fast red Ferrari car، هنا أنا راح ينطيك انطباع شنو أني تحدثت عنه. الفرق بين الجملة الأولى والجملة الثانية أنه أني أضفت
صفات إضافية وصفية. هذه الصفات الإضافية الوصفية راح تساهم في تدعيم رسم الصورة الدماغية المنتال ايمج احنا نسميها في الطرف المستلم اللي هو recipient أو receiver أو decoder حسب الشخص اللي دا يستمع إليك أو دا يقرأ إليك أو the reader simply speaking. الفكرة الأساسية لتطوير كتابتك لازم تطلع على آلاف النماذج الكتابية من نفس المحتوى ونفس التوجه اللي انت دا تكتب بيه. تنزل من الانترنت مثلا اكو شخص هو شخص فارماسيست فدا يريد يشوف شلون يطور كتابته الطبية. فاني سويت له اكو ايميلات تسربت اعتقد الدكتور فوتشي في أزمة كورونا تقريبا بحدود 15,000 ايميل. هواية ايميلات ذيك الفترة تسربت على أزمة كورونا وعملية علاجها وعملية محاربتها. طلعنا على هذه النماذج وحللنا جزء من عندها. فالشخص دائما تتطور مهارته بالكتابة نتيجة للاطلاعه على النماذج اللي نفس توجه كتابته. فأنت إذا مثلا تكتب مقالات صحفية اطلع وأقرأ على مقالات من ضمن نيويورك تايمز أو واشنطن بوست أو ميدل إيست essays من الصحف الشرق الأوسطية. إذا أنت كاتب روائي لازم تطلع وتقرأ كثير، ماكو شورت كاتس محددة في الكتابة. لكن إذا تريد، وأني هذه القاعدة اللي أنا أستخدمها، إذا تريد توصل فكرة معينة دائما خليها على شكل bullet points، أو بالحديث أو بالكتابة أنا أتبع قاعدة اسمها the rule of three، أنه أي شيء تريد تتحدث به أو تكتبه خليه على شكل 3 نقاط. يعني مثلا خلينا نعطيك هذا المثال: men and women can never be equal. الرجال والنساء ما يمكن أن يكونون متساويين. Do you agree or disagree؟ تتفق أو تختلف. إذا أنا أقول I disagree، أخلي بالي أنطل بالي أو دماغي أنه أني راح أقول 3 نقاط، حتى لو أني ما بالي 3 نقاط. بس بدل ما تخلي بالك تائه في الإجابة واختيار المصطلحات، وراح يكون السرد مالتك مثل السرد اللي موجودة بالفقرة الكتابية بالمطعم اللي أنت تهت لأنه كلها كتابة هواية وما تعرف شنو تنتقي تحديدا. خليها على شكل bullet points. يعني شون؟ يعني I say I disagree because I have 3 reasons. أنا أختلف لأن عندي 3 أسباب. من تقول السبب الأول دماغك راح يستعجل في الاختيار الخاص بالسبب الثاني والسبب الثالث إضافة إلى الاستنتاج. إذا تقول I agree فخلي بالك إنه I agree because of 3 reasons. reason 1 reason 2 reason 3. السبب الثالث والسبب الثاني والسبب الأول راح يعيد توجيه وتركيز your audience اللي هم متابعيك على 3 نقاط أساسية. فمن راح يطلع اللقاء من عندك راح يتذكر أنه أنت حكيت على 3 نقاط. حتى لو ما تذكر 3 نقاط راح يتذكر أنه أنت حكيت محتوى ضمن 3 توجهات أو 3 نقاط أساسية. فهذا الشيء اللي نريده، أنه الشخص يطلع بنتيجة. لكن إذا ظلت تسترسل بالكلام فالشخص راح يتذكر أول شيء قلته وآخر شيء قلته، ما راح يتذكر الكونتنت اللي بالنص. فهذه النقطة الأساسية اللي احنا ننصح المتدربين عليها، أنه حاول إذا تريد تكتب إيميلات خلي 3 نقاط أساسية و3 محاور أساسية، وهي بداية introduction و conclusion. وحاول بالconclusion تعيد صياغة اللي قلته بال reason 1 reason 2 reason 3، مو فقط reasons وإنما ideas. ممكن تقول I have 3 ideas or I learned 3 lessons about life. lesson 1 lesson 2 lesson 3. مجرد أنه أكو 3 طرق أساسية أنت راح تسلكها، لكن إلك مطلق الحرية شنو اللي راح تخلي بهذه الطرق. فقط أنه يصير عندك 3 توجهات أساسية أو 3 boxes تخلي بهن المحتوى حتى الشخص يعرف، حتى لو المحتوى اللي داخلهم مخربط لكن هم في 3 صناديق أو في 3 خانات. فالشخص راح يتذكر أنت حكيت بهذه 3 خانات، حتى لو ما تذكر فراح يقول أنه أنت تحدثت في 3 خانات معينة. بالكتابة نفس الحالة، من تيجي تريد تعالج فكرة معينة أو تريد تسوي ريبورتينج على شيء معين أو تريد تسوي business email communication، هذا business email communication خلي بيه ideas واضحة أو مسارها واضح. تخيل أنه أنت
تريد تصمم بيت، فهذا البيت هو الهيكل لازم يكون ثابت، شكله واضح. المحتوى مالت البيت تقدر تسويه هوردينج، تخلي بيه كومة شغلات، تقدر تسويه كلش سيمتريكال وواضح المعالم. يبقى أنت المحتوى اللي أنت تضيفه هو اللي راح يدعم هاي النقطة الأساسية. فبالكتابة وبالحديث دائما اتبع the rule of three. the rule of three. بتتحدث the rule of three. بهذه rule of three أو قاعدة الثلاثة حاول تركز على نقطتين. add as many details as possible. أولا be as descriptive as possible. طبعا هو نفس الشيء، يعني add details be descriptive، بس أنا أريد أخليهم بمسارين حتى تكون واضحة بالنسبة لك، أنه ركز على details add more adjectives. لأن adjectives تنطي اللون للكتابة مالتك، يعني تخلي الشخص يفكر. إحنا نفكر في صور ما نفكر في كلمات. يعني أنا من أقول لك مثلا an elephant، غالبية الناس من حكيت هذه الكلمة ما إجت بباله الكلمة elephant، إجا باله صورة elephant. وطبعا كل واحد عنده mental image للelephant تختلف عن الثاني، ممكن واحد صغير ممكن واحد كبير، لكن الفكرة الأساسية أنا من قلت elephant أنت إجت بالك صورة، فالذاكرة صورية. طبعا هالصورة بها ألوان، يعني أنت ما تفكر black and white. فالذاكرة الصورية البشرية القرائية والاستماعية هي ذاكرة لونية. فبالمحصلة النهائية لازم تضيف ألوان حتى تكون جاذب للشخص المقابل. إذا كتابتك convincing أو كتابة مو فقط narrative إنما إقناعية، فركز على 3 محاور لإقناع الطرف المقابل. محور logic اللي هو المنطق، محور passion أنه أنت تأثر على مشاعره، ethos اللي هو روح العصر الحالية، شنو اللي موجود، يعني باستخدام التقنية، باستخدام أو تواجد الأشياء المحيطة بنا حاليا اللي هي ساهمت في رفع مستوى معين إدراكي عند الناس. يعني أنا شخص هو ضليع في موضوع التقنية، ما أجي أحاول أقنعه في فقرة كتابية باستخدام مثلا القراءة من الكتب القديمة. ممكن هذا الشخص ما راح يقتنع بي على أهميتها، لكن إذا الشخص هذا من مواليد قديمة ممكن يقتنع. لكن أنا بيش أحاول أقنع دور التقنية في تطوير قراءتك، وأشوف بعض من السوفت وير بروجرامز اللي تساهم في تدعيم وتسريع قراءته. على هذه الشاكلة أنت راح تكون مقنع باستخدامك القاعدة الثلاثية أو the rule of three أو قاعدة الثلاثة. دائما خلي من تحدث 3 أفكار، دائما من تكتب اكتب 3 أفكار. محور الفيديو هذا، محور المقطع هذا التدريسي، هو لزيادة وعيك في إمكانية الكتابة باستخدام أفكار 3، لأن هذه اللي راح تساعدك في إيصال فكرتك للآخرين. مدرب لغة وليد خالد، نلتقي بكم في فيديو لتطوير الكتابة. إذا حابين استفسارات معينة أو أسئلة محددة في الكتابة أتمنى تكتبوها بالتعليقات حتى نعالجها بالفيديوهات القادمة. ربي يحفظكم.